السلام عليكم، سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله تكونوا بخير على خير، تكونوا بصحة جيدة. مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم في القناة خديجة ام رانيا. مهم البنات، مرحبا حتى بالضياف، الضياف الجداد اللي داخلين القناة ديالي. المهم مرحبا بكم كاملين. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الخرجه خفيفة الصراحة. مهمة، راه كنقطعوا من اللقطات لان ما كنبغيش نطول عليكم الفيديو. درت واحد الفيديو، كنا مشينا للبحر، ولكن في العشية مشينا لماتشيكا. المهم كنا باغي نمشيو ندورو وكنا غاديين بالكورنيش وقلبنا الماتشيكا. غتشوفوا الاجواء ديال ماتشيكا بالليل يا البنات، والله العظيم ما داك المنظر واعر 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 صراحة، ما تسخيش بها، ما تسخيش بداك الجو الرائع بالليل. المهم البنات بلا ما نكثر عليكم الفيديو راه شارح نفسه، غادا تفرجوا غادا تشوفوا. المهم ما تحكموش لان التليفون ماشي بحال ملي كتكون حاضر في داك الجو صراحة. التليفون ما كيبينش 100%. المهم غادا تشوفوا، ولكن كما كنقول لكم الجو ملي كتكونوا حاضرين راه ما نعاودش لكم. ايوا هادشي اللي كاين البنات. غير هو انا بغيت نهضر غير في واحد الموضوع ديال هذيك اللي كتكتب ديال الكومونتيرات. كنقول لها شكرا شكرا لك بزاف، لانك كتفرجي ليا في الفيديوهات ديالي ومتبعاني وكتفرجي فيا من الاول ديال الاخر وكطلعي ليا السوايع، عرفتي حاجة واعرة ورائعة الصراحة. حيت كون كان ما عندكش الاهتمام بيا كاع ما تحضي فيديو ديالي، كاع ما تفرجي فيديو ديالي من الاول ديال الاخر، ولكن هذه حالتك ما عندي ما ندير لك. وكنقول لك شكرا حيت كتفرجي ليا فيديو ديالي من الاول ديال الاخر. دابا انت الوحيدة اللي ضامناك بانك كتفرجي ليا في الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر، وكتطلعي ليا السوايع وكتطلعي لي بلا ما نقول لك اش كتطلعي ليا عاوتاني. وشكرا لك. هادشي اللي غادا نقول لك، انا كاع ما غادا نوصل للمستوى اللي انت فيه. الحمد لله انا واعية عليك وذكيه عليك ومطوره عليك، والحمد لله هادشي اللي غادا نخسر عليك. حيت انا كنعرف بنادم اللي ما كيحملش شي واحد، ما كيتفرجش فيه، ما كيبغيش يسمع عليه حتى شي حاجة. ولكن هادشي اللي كاين، هادشي اللي واصله ليه، المستوى اللي واصله ليه نتيا، داكشي علاش حاضياني. ولكن اش غنقول لك، شكرا حيت كتفرجي ليا في الاول الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر، كتطلعي ليا بعدا شوية ديال السوايع راه طايحين ليا. ايوا هادشي اللي كاين، وشكرا ليك بزاف. حسيت دابا ملي كتفكر هذاك la phase، هذيك الهضرة راه كاع ما تجرحيني. هذيك الطاقة السلبية خليها عندك. لا الحمد لله طاقتي مفاعله والحمد لله. ايوا هادشي اللي كاين، والدعوات اللي دعيتي معايا ان شاء الله يجيوك نتيا ان شاء الله يا. ايوا هادشي اللي كاين كما قلت لك، هذاك الشيء اللي كدعي ليا ان شاء الله يجيك نتيا ان شاء الله يا ربي. حيت اللي دعا شي دعوه خايبة على شي واحد كترجع ليه. ايوا داكشي اللي كاين. مهم البنات كما كتشوفوا هاد الفيديوهات كنت غنحطهم لكم الصراحة قبل من الزلزال، ولكن قدر الله ما شاء. هذاك الشيء علاش ما حطيتهمش، نتوما عارفين بنادم الخلعة وهذا. حيت حنايا هنايا في كازا كانت هزات بينا الارض كما قالوا 7 فاصلة ديال الدرجة، 7 درجه اللي كانت هزات علينا. صراحة عمرني ما شفت داك الجو، عمرني ما شفت هذاك المنظر صراحة، عمرني ما عشته. ولكن الحمد لله على كل حال، الحمد لله رحمه الله نزلت علينا. الحمد لله كما قلت لكم قدر الله ما شاء. كنت باغا نحط هاد الفيديوهات قبل من الزلزال، وهادشي اللي كاين. مهم كنطلب المغفرة والرحمة والعزاء ديالي، العزاء ديالي للعائلة الميتين، الله يرحمهم يا ربي في هذا النهار، والشفاء العاجل هذوك اللي في السبيطارات مساكن، واللي باقيين حيين وباقي مصدومين لا ينزل عليهم الرحمة والله يعوضهم يا ربي. وهذا الشيء اللي كاين البنات. شكرا لكم بزاف بزاف، شكرا لكم الدعم ديالكم للقناة ديالي، ومرحبا بكم، مرحبا بالناس الجدادين. وخليكم معايا في الفيديو، خليكم معايا في التتمة. انا بنات من بعد هنايا كما كتشوفوا شادين الطريق، هنايا كنمشي شي 11 لا بحال هكاك، مشينا غاديين خارجين، كنا غاديين صراحة الكورنيش، هنا نقلبوها الماتشيكا، الجو ديالو زوين. هنايا راه البنات عندي التليفون، ماشي التليفون اللي مضبب حتى هذاك الزاج ديال الطوموبيله مضبب، لان كنا شاعلين clima والحرارة بزاف، داكشي علاش ما حليتش السرجم باش ما حليتش، ما هبطش الزاجه باش نصور لكم، لان راه شاعلين clima. وكاين الصهد بزاف الصراحه، واحد الصهد عرفتي ما نعاودش لكم البنات الصراحة في الناظور. واخا هنايا فين جينا هنايا ساكنين قريبه للبحر، ولكن راه ما نعاودش لكم على الصهد اللي كاين. وهذا الشيء اللي كاين البنات كما كتشوفوا هنايا راه شادين طريق، هي راه شي 10 دقائق وصافي ما بين الدار والماتشيكا، راه قريبه لينا، قريب لينا بزاف. صافي كما كتشوفوا حنا غادي ندوروا على هاد ال rond-point وكندخلوا على ماتشيكا. المنظر رائع، ها هو هذا هو الباب ديال ماتشيكا، دايرين واحد الباب خاص، ما كاينش شي باب اخر من غير هذا، غير هذا الوحيد اللي كيدخل. صراحة ملي كتدخلي على الباب المنظر رائع رائع رائع. بالحق ما التليفون ما عطاش حق في التصوير الصراحة تقال. المهم هادشي اللي كاين البنات كما كتشوفوا، هذيك كاينه الله الوطن الملك، هذيك ديال واحد الاوتيل. راه مشيت ليه، ان شاء الله دابا نشارككم معكم هذاك الاوتيل، خطير خطير. المهم دابا ما غاديش ندخل فيه، ما غاديش نهضر عليه حتى من بعد ان شاء الله. المهم هنا كما كتشوفوا غادي نمشيو غير نمشيو للقهوة اللي كاينه في الماتشيكا، نمشيو نبركو تما كاين ونشوفوا الاجواء والمنظر. المهم البنات خليكم معايا في الفيديو. المهم البنات، من بعد ما سالينا غادي نمشيو بحالاتنا هنايا، غادي للدار. هنايا البنات، كنت في الاول ملي كنا وصلنا، راه تشوف واحد اللقطه، كنا دخلنا القهوة وخرجنا لان راه ما لقيناش فينا نبركو. عاد خرجنا ضربنا واحد الطويره تماكين، ومن رجعنا عاد لقينا البلاصه، لان الدنيا plein plein صراحه، الدنيا عامرة تبارك الله. صحاب الخارج كلهم جاو هاد العام. صراحة الناظور كانت عامرة عامرة الصراحة بالناس ديال الخارج، الناس ديال اوروبا تبارك الله كلهم جاو، الحمد لله. جاو توحشوا بلادهم وجاو لبلادهم، ومرحبا بهم في بلادهم. كما كتشوفوا، من بعد ما صافي غادي نمشيو. هنايا كنصور معكم غير بالليل، لان راه بالنهار ما كنلقاوش الوقت فين غنصور، فين غنجيو. صراحة ماتشيكا صراحة من مده انا ما عمرني ما جيت ليها بالنهار، كنبغي نجي ليها بالنهار ولكن ما كنوصلوش. بالليل من 11 ديال الليل الفوق عاد كنوصلوا ديك الوقيته باش نطلعوا الكورنيش ولا الماتشيكا، لان البنات ما نعاودش لكم، كيكونوا النهار عامر عندنا، كتكون الدنيا عندنا عامره، عندنا الضياف ولا غادي مضيفين، داكشي علاش ما كيكونش عندي الوقت باش نمشي له، كنجيو غير بالليل. المهم البنات، شكرا لكم بزاف بزاف، ومرحبا بكم في القناة خديجة ام رانيا.